بقول إنه أنت هلأ نفسياً مرتاح أكتر تطلع وتعيش بسوريا عن قبل؟ قصدك على الظروف السياسية اللي اختلفت؟ صح. أكيد الظروف السياسية اللي اختلفت هو شيء بيريحني نفسياً، بس كتير عبالي أرجع زور بلدي هلأ سوريا، بس ما بعرف قد إيه تغيرت فيني أشياء وقد إيه بعدني. أنا كتير بحس حالي قريب من تركيا، جزء مني مش بإيدي، وجزء كتير كبير مني بحب بيروت. أنا شفت نجاحي هون، وأول بيت هون، وأول سيارة هون، وكل المشاعر الأولية عشتها بلبنان. فأنا مشاعري اتجاه البلاد مقسمة بطريقة. نحن ما رح نزعل أبداً إذا بتضلك عنا بلبنان. والله بتشرف. أكيد طبعاً، أكيد. في تخطيطات لأي حفلات جديدة ممكن تكون في سوريا، داخل سوريا، على إحدى مسارحها الكبيرة؟ في أي تخطيطات لهلا ولا لا؟ حفلات إن شاء الله بمجرد ما هيك يكون واضح ومتبلورة الصورة مثل ما بيقولوا للوضع السياسي بسوريا،